الواد ده هو فين؟ ولا هو انا مش اشتراك كذا مره لما تخش الاوضه بتاعتي دي وتقعد تلعب في الحاجه بتاعتي حصل ولا لا؟ ها؟ نهارك اسود تجننت يا بت؟ بتضربيني انا كده؟ اه يا حبيبه مد ايدي، انت فاكرني اخاف منك ولا ايه؟ ده انا هموتك كمان. يما ايه ده في ايه؟ ولا انت لو جيت جنبي انا هموتك، انت سامع؟ انا ما بخافش. ولا انا مش عايز اتغاب عليك، ها اوعى كده. بنت تموتيني ايه ده؟ انت تحت ايدي يا بنت، تحت تموتيني. طب خدي بقى. يا ضفري ضفري اتكسر. ايه ده؟ في ايه يا ولاد؟ في ايه يا ماما؟ بس اتكسر لي ضفري يا ماما. ضفرك اتكسر؟ تستاهلي، عشان بعد كده ما تهزريش معاه تاني. انا داخل انام، تصبحوا على خير. ايه ده؟ ماما طب وضفري اللي اتكسر ده؟ انتي داخلة تنامي؟ وضفري ده انت عيلة اوفر قوي. بقول لك يا بنت انت، خدي ده مني ليكي. ايه ده؟ ولا انت غبي انا؟ طب ايه رايك بقى؟ وربنا ما انا سايبك بقى.